وأخيرا حلمنا تحقق وحان، والفرح هاليوم فينا يبتدي، من بعد جهد وتفاني وامتحان، التخرج حان وعدى كل شيء، عدى كل شيء. وأخيرا حلمنا تحقق وحان، والفرح هاليوم فينا يبتدي، من بعد جهد وتفاني وامتحان، التخرج حان وعدى كل شيء، عدى كل شيء. باركوا الفطوم تحقيق الهدف، ناجحة متخرجة بعزم وشغف، بالشهادة فرحها ما تنوصف، سعيها للقمة ما يوم وقف. باركوا الفطوم تحقيق الهدف، ناجحة متخرجة بعزم وشغف، بالشهادة فرحها ما تنوصف، سعيها للقمة ما يوم وقف. هذه فاطمة وعزمها ما يوم هان، طمحها للمجد بإصرار قوي، من زمان أول تفوقها يبان، والصدارة غيرها لما تبي، لما تبي. هذه فاطمة وعزمها ما يوم هان، طمحها للمجد بإصرار قوي، من زمان أول تفوقها يبان، والصدارة غيرها لما تبي، لا لا ما تبي. باركوا الفطوم تحقيق الهدف، ناجحة متخرجة بعزم وشغف، بالشهادة فرحها ما تنوصف، سعيها للقمة ما يوم وقف. باركوا الفطوم تحقيق الهدف، ناجحة متخرجة بعزم وشغف، بالشهادة فرحها ما تنوصف، سعيها للقمة ما يوم وقف. في عام 2024 خريجة المجد وصلت للحلم يا زين، فاطمة يوم تخرجت كلنا فخورين، أبوها أحمد يفتخر بإنجازها وحلم العمر، وأم فيصل أمها أفراحها تزيد. في عام 2024 خريجة المجد وصلت للحلم يا زين، فاطمة يوم تخرجت كلنا فخورين، خريجتنا من مثلها فاطمة أميرة جيلها، متباهية في حفلها زين على زين. 5 6 5.